جيبيه مدريبه. سامحني سامحني. فرق عليها رمزي الحائط، مش فرق الحائط. ظنات هذه انا ما كنتش حاضر هنا، كنت غايب، كان ولد خويا هنا اللي كان يحكي معك درك. صرات الكارثة هذه، ما بقى لي حتى شيء هنا في الدار. انا دوك وين نروح انا؟ اصحاب العشية صافي نزيد نباتوا كيما البارح، ما جوناش مثال بآلة ولا نحوا علينا البلايص اللي مبوشيه ولا ما داروا لنا والو. روحوا وانا جايين، روحوا وانا جايين، كون نزيد تطيح لنا والعشيه نزيد نباتوا واقفين كيما البارح.